كتكون الحرارة بزاف. لا اله الا الله مساكين. شوفوا شو ولدوا لي البيض. ولدتو. تبارك الله، هما بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. هما 3 ديال الدجاجات اللي ولدوا ما شاء الله، اللهم بارك وزيد. ولكن غلبتهم الحرارة بزاف، واش كاع ياكلوا هذاك الخبز انا رطبته لهم تما، مرة مرة كيجيو ياكلوا منا شوية. شوف الكتاكيت الصغار. هذه هي الكتاكيت ديالها. باتكم الحرارة. نشوف هذه اللي هنا كيف بقيتي انتي وصغار، كيف بقيتي؟ مزيان؟ كي مزيان؟ تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش، تغير نشوفك واش ما خصك والو. الماكلة عندك، الماء عندك، ما خصك والو، راكي بخير. نتوما غير الحرارة قضات عليكم. ايوا معليش، غادي ايام وغادي تفوتوا، تجي عندكم المشتى. مدي كي داير؟ لاباس عليك؟ راك بخير؟ الامور هانيه؟ كتهلا فيهم شوية ولا كتضربهم؟ ها كتحضيهم؟ كيجي واحد الغراب يبغي يصيد الفلاليس الصغار، ايوا كيبقى هذا يزقي، اش كيحل فمو مسكين حتى هو. جوج دجاجات راهم فين داسين. ايوا لا اله الا الله صافي. كي الحيوان كي بنادم كلشي كي يخاف الموت ويخاف كتغلبوا الحرارة وكلشي. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. مع وليداتها حتى هي فين ناعسه، مع وليداتها صغار، عندها غير 3 تبارك الله. هما كيكبروا شوية، هادو راهم في يوميا تبارك الله. مالك؟ ما تخافش، ما تخافش.